أعزائي مشاهدي قناة عشوائيات فكرية الكرام، حرصا منا على تقديم فيديوهات مفيدة ومسلية لكل بشكل مستمر، يرجى العلم أننا قمنا بافتتاح قناتنا الاحتياطية عشوائيات فكرية 2، وذلك تحسبا لأي خلل قد يصيب القناة الأصلية. يرجى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات لضمان وصول فيديوهاتنا الجديدة إليكم. تجدون رابط القناة الجديدة في صندوق الوصف أسفل هذا الفيديو. ودمتم بكل خير. للكعبة مكانة دينية خاصة جدا لدى المسلمين، فهي أول مسجد بني على كوكب الأرض، كما أنها تعتبر قبلة جميع المسلمين التي يتجهون لها في صلاتهم من مختلف أنحاء العالم. يختلف المسلمون في من كان أول من بنى الكعبة، فمنهم من يقول الملائكة ومنهم من يقول النبي آدم عليه السلام، لكن كلاهما مقدس بكل الأحوال. بعد زمان طويل أعاد النبي إبراهيم وابنه إسماعيل بناءها بأمر من الله، وكانت مدينة مكة التي توجد فيها الكعبة هي المدينة التي نزل فيها القرآن الكريم على إحدى الجبال في غار حراء، كما أنها تقع بالقرب من بئر زمزم الذي روى النبي إسماعيل وأمه هاجر عليهما السلام بمعجزة إلهية. ولكن هل صحيح أن الطائرات والطيور لا تستطيع التحليق والطيران فوق الكعبة؟ تابع الفيديو لتعرف الإجابة. تنتشر الكثير من المعتقدات المغلوطة بأن الكعبة المشرفة هي مركز الأرض ومركز الجاذبية الأرضية، وإن الحقل المغناطيسي في الأجواء فوق الكعبة تصل إلى أقصاها، يمنع أي حركة للطائرات وحتى الطيور فوقها مسافة أن تسقط وتتأثر بالمجال القوي. أصحاب هذا الرأي المغلوط وجدوا فيه فرصة لزيادة تشريف هذا المكان مثل القدسية الخاصة لدى المسلمين، مستندين إلى مجموعة من المعلومات والتحاليل العلمية التي لا أساس لها من الصحة، اعتقادا منهم أن ذلك يزيد من تشريفها، وهي في غنى عن هذه الادعاءات والافتراءات العلمية. عند إمعان النظر في الخريطة الجوية لحركة الطائرات فوق الكعبة المشرفة في مكة المكرمة، نجد أنها منطقة محظورة الطيران، فإن لم يكن المجال المغناطيسي علاقة بمنع الطيران فوق الكعبة، فما هو السبب؟ أحد المختصين في شؤون الطيران السعودية حسن الغامدي أزال هذا الغموض والبث في قضية منع الطيران فوق الكعبة. الغامدي، والذي عرف عن نفسه أنه أحد مشرفي الطيران، وضح في مقطع فيديو تم تداوله بشكل واسع في مواقع التواصل الاجتماعي خاصة تويتر أن منع الطائرات من التحليق فوق سماء مكة جاء لعدة أسباب. السبب الأول أن مكة المكرمة منطقة مخصصة للمسلمين، ولا يجوز لغير المسلمين الدخول لهذا المكان صاحب القدسية الكبيرة في عقيدتنا نحن المسلمين، وحيث أن الوافدين إلى المناطق السعودية يحملون جنسيات وأديان مختلفة، فكان لابد من تخصيص أماكن برية وجوية أيضا داخل مكة للمسلمين وغير المسلمين. عند الاقتراب من منطقة الحرم المكي الشريف يذكر أن هناك طرق برية خاصة لغير المسلمين بعيدة عن منطقة الحرم المكي، كما أنه لا يوجد في مكة المكرمة مطار جوي عندما يتوافد إليه الحجاج والمعتمرين جويا عبر مطار جدة الدولي أو مطار المدينة المنورة، ثم يأتون مكة بوسائل مواصلات برية. السبب الثاني أن مكة منطقة جبلية، ومن المعروف أن المناطق الجبلية تعمل على تضخيم أصوات الطائرات عند تحليقها، مما يعمل على إزعاج المسلمين أثناء تأدية مناسكهم وعباداتهم في الحرم المكي، ويعتبر عامل إزعاج وتشويش عن المصلين. وهناك بعض الاستثناءات للطائرات العمودية التي تقوم بنقل المرضى وتنسيق مسار الحجاج في موسم الحج. لهذه الأسباب كانت منطقة مكة المكرمة منطقة محظورة الطيران، وليس لوجود فجوات هوائية أو منطقة مجال مغناطيسي أو أنها مركز للأرض حسب ادعاءات البعض. نتمنى أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم. نراكم في فيديو قادم إن شاء الله.